السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلوا على محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا ومسهلا، مرحبا ملايين مليارات. السالفة تطول العمار اليوم مثل ما وعدتكم في الحلقة الفايتة عن الخوة وعن المراجل اللي تزم بين الأخويا وبين الجيران. في الخوية طول العمر له حق على خويه، حتى لو كان ما عدم معه، حتى لو كان ما عدم معه في العمل. فإن الخوة تزم الرجال اللي مثلكم وشرواكم، اللي يعرفون الخوة مهما كان الأمر، مهما طالت السنين. السالفة طول العمار هذه حصلت علي. أنا كنت في الخفجي في أحد المراكز قبل الأزمة وبعدها، وكان فيه واحد من أخويا طول العمار معي في المركز، وكان أنا وياه شيء واحد. والله العظيم ثم والله ثم الله، وأنا أثنيها إنه لو يجيني في طلب وأنا أقدره إني أروح به مهما كان الأمر، لأن بيننا ما يلزم، وبيننا عشرة، وبيننا خوة وأقدره. لكن للأسف أنها صارت منه، وأتمنى أنه يسمعني، أتمنى أن يسمع مقطعي صوتي. ونقلت أطول العمار من الخفجي بعد الأزمة، ورحت صوب سلوى، وعملت مع رجال مثلكم شرواكم، ورجعت للدمام يا طول العمار يوم خذيت تقريبا الله أعلم 10 سنوات 12 منها وعندها. في يوم من الأيام يا طول العمار عندي بنت إن الله يرحمها تعبت، وطلعناها من مستشفى بقيق وديناها صوب مستشفى الدمام. وصار عندها خلل في القلب، ورحنا صوب الرياض يا طول العمار، وقدمنا على ولاة الأمر ولا قصروا، ولكن المكتوب ما لك عليه يا ابن آدم. عطوا طارق تخلع، ويوم قد حنا بنطلع يا طول العمار أنا حجز الكرسي، قالوا ما بعد 24 ساعة. ويوم جاء 24 ساعة طول العمار وبغت تطلع الطائرة، قالوا والبنت توفت. مشيت طول العمار من الرياض وجيت البنت هناك هو يمها، قالوا لا ما أصبحت استلم بنتك والله يستر عليك، ولين يبقى أقبرها في بقيق، وأنا كنت ساكن في بقيق في هجرة قالها التغيمية. ولا والله فيني السبيل طول العمار أخو زوجتي في الخفجي. ويوم جاء الساعة 8 منها وعندها الصباح، لا والله نطالع إن أنا وخلي وأهلي وبنتي معي طول العمار في حضري متوفية. المهم يا طول العمار دق على نسيبي من الخفجي وسلم علي وعز علي وقال يا ابو فهد انا جايك ذا الحين، انا في المركز الفلاني وجايك، الرجال مرخصوني ما اعطوني رخصة. قلت لا تروح يا ابو سالم. المهم يا طول العمار قلت من الرقيب حقكم، الرئيس حقكم من هو؟ قال فلان ابن فلان. ما نبي ذاكر اسمه لان علمه يا طول العمار ما هو ما يطلق وجهه، لأن الرجال يا طول العمار اللي اسمه علمه طيب يذكر، لكن الرجال يا طول العمار اللي علمه ما هو بزين ما نبي ذاكر اسمه. قلت عطني رقم جواله وانا ادق عليه، قلت السلام عليكم بس. قلت يا فلان انا خويك فلان ابن فلان في المركز الفلاني. قال لي عارفك. قلت اليوم نسيبي عندك وبنتي على هذه بحضري
موديها للمقبرة، واليوم نبغى له رخصة. والله يا رجال ما قال أحسن الله عزاك، ولا قال ما الله دله في الأمور كلها. وتفاجئت في الرجال قال أصلا والله ما عندنا رخصة، ممنوعة الرخصة، وعندي نقص أفراد ولا مرخص له. كررت عليه ثاني مرة، قلت يا فلان تراني خويك، أنا كنت أنا وياك في المركز ونعمل سوا، وكم يوم رغطي عليك. قال لا أصلا إني عارفك، ولا لكن الرخصة ولا ما يأخذها، أنا عندي نقص أفراد. المهم يا طال عمار، لا والله يا من حست. أول شيء ما قال أحسن الله عزاك، وهذه طريق الدنيا وهذه، ولا والله متضايق، تضايقت بعد زيادة من طريقته. حود دقيت على السيبي قلت يا أبو سالم، الرجال عيا، قال أنا جايك والله لكن أخذها على كيسي بحضر العزاء. قلت من الرجال اللي عندك؟ ما أنت خبر من الرجال اللي تدري، علمني بالرجال اللي عندك. قال والله في واحد قال له عقاب العتيبي، أبو سعد بيض له وجهه، ولا يبغى يربط عليه أبو سعد. أنا من العتابة، ربي مجملهم، الله اللي مجملهم مجملين أنفسهم. جعله يسلم أبو سعد. قلت عطني تعرف رقمه؟ المهم الرجال دبر لي رقمه، عاد حين امشي انا كلمت الرجال الحين طلع من الدمام. انت يا اخوي ذا اللي ما تجمل شوي له يدق علي ويعطيني رقم ابو سعد عقاب العتيبي، ولا كان عقاب اخوي اللي في سلوى، لكن ما بيننا معرفه، يعني معرفه على قولتهم معرفه قويه، ما بيني وبينها عمل اللجودي وداوم حنا وياه في المكاتب. فدق عليه السلام عليكم. السلام. قلت يا ابو سعد معك خويك فلان بفلان؟ قالوا نعم. و70 نعم. قلت يا ابو سعد العلم والخبر فيه، انا بنتي بتوفى وعنها ذي بين الدين، وعني مطلعها من الدمام وديها صوب بقيق، نبي ندفنها. قال اول شيء يا ابو فهد احسن الله عزاك، والله يغفر لها، وفي طريقة الدنيا يا اخوي، والله العظيم لو عندي بقال اني لاجيك واسلم عليك واعزي عليك. شوفوا يا رجال، شوف فرق الرجال من الرجال، كلهم قد تقاعد وكلهم قد راحوا، لكن يبقى العلم الطيب، العلم الطيب يبقى. ودعتكم يا رجال في العلم الطيب، وتبيض الله وجهك. غيرتي تسوى عندي الدنيا وما علاها، كلمتك ذي تسوى عندي الدنيا وما علاها. علمت يا طول العمار، قال انا والله انت وني مسلم وعني واصل بيتي، وحنا ما لنا سلطة على المركز. انا رئيس قسم، هو صادق، هو رئيس الرجال في رتبه، انا رئيس القسم الفلاني. قلت انا ادري، قد جاني خبرك وعلمك، لكن انا برجع ذا الحين لك علي، برجع وان شاء الله ما يصير علمك ما يصير العلم الا الطيب. والله لي على سهره من البارح، لكن برجع طول العمر وبدخل اما على قائد القطاع ولا على ضابط الاداره ولا على الرجال اللي بنصاهم. المهم الرجال لا يروح، خله في المركز. ابغى منكم ساعه واحده، ساعه، وان شاء الله. قلت ابغى له اقل شيء 72 ساعه حق العزاء. قال لا شرف بتزيد الامور يا ابو فهد. يوم خذيت طول العمار عقبها ما غلقت ساعه، ما بعد وصلت دقيق، ولا والله يدق علي ابو سعد عقاب. قال يا ابو فهد انا دخلت، انا والله ضعت الحين، وضابط الاداره او قائد القطاع. المهم الرجال طول العمار خذ رخصه اسبوع، بدل ما هي ب 72 ساعه خذ اسبوع. قال انا خويك بيجيك وعلمه البرقيه كل بها 5 دقائق وبتجيه ذا الحين، بتجي الرقيب رفيجي الاول ذا الحين، قدها بتجي من فوق ما عادها من عنده، ما لقى سبب له الجماله. واتمنى انه يسمعني واكررها لأن ما توقعتها منه، وللأسف انه من قبيلة معروفة. المهم يا طول العمار،
ايام خذيت عقبه يمكن والله ما ادري كم خذيت، ما طوت، الله يدق في السي علي قال ابشرك الرخصه جات. الرخصه جات كان اسبوع، وعني الحين طالع مع البوابه ومتقي صوبكم. وقال دق علي ثاني مره ابو سعد انت يا العتيبي، وقال اذا ما كفت فكلمني، وترى ان شاء الله الوجه طويل. قلت لا والله كفيت ووفيت، وبيض الله وجهك وربعك والمشاهدين، الله يبيض وجهه. والله يا رجال اني لو وقتكم الحال اني ادعي له، وتواصلت انا معه، لازلت اتواصل معه الى وقتكم الحالي، هو من اهل المدينه المنوره. فاقول الله يكثر من امثالك يا عقاب، وامثالكم والرجال الطيبين اللي مثلكم وشرواكم. والله يا رجال انا حلفتكم كم مره اني يوم اذكر فعل خوي فيني اني اتضايق من فعلته فيني، ما توقعتها منه. والله العظيم لو انه جاني يطلبني حد عيالي الا يروحوا. تقعد الرجال طول العمر ولا كسب العلم اللي ما هو بزين، والعتيبي يا طول العمر تقعد وراح لديرته، وعلمه طيب وذكره بحسن علمنا وذكرنا وياكم عند الله وعند خلقه طيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله يعطيكم العافية ومشكورين.